وقالت لي خويا شفيق وقف معايا باش نشوف شي راجل واللي نتزوج كيما كان هذا الراجل. مريم مطلقه، قالت لي من بعد الطلاق ديالي اغتصبني خويا وطمع فيا خويا وقال لي داكشي اللي غادي ديري مع شي واحد براني ديريه معايا انا حيت انتي مطلقه. قالت لي خويا اغتصبني دابا عايشه بوحدها. وقالت لي مريم مطلقه 23 سنة، وقالت لك تقبل حتى تكون الزوجة الثانية ما عندهاش مشكل، الزوجة الثالثة مهم غير تزوج. وهي حاليا كاينه في مدينة طنجه، واللي مهتم بها وبغاها يتواصل معايا في الواتساب. قلت لك العمر ديالو يبدا من 27 سنة حتى ل 35 عام، واللي بغا يتواصل معايا في الواتساب اللي الرقم ديال الواتساب هو 00212 6 34 17 00 02. نعاود.